السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم أسامة العطار من قناة كود سورس سيكوريتي. اليوم إن شاء الله سنشرح لكم كيفية تثبيت نظام كالي لينكس على الفيرتشوال ماشين وبالتحديد الفيرتشوال بوكس أو الفي ام وار، لكن أنصحكم بتثبيت نظام الكالي لينكس على الفي ام وار لأنه متوافق معه عكس الفيرتشوال بوكس. لنبدأ على بركة الله. بداية نقوم بتعريف ما هو نظام الكالي وفي ماذا يستعمل بالنسبة للأشخاص الذين سيقومون بتثبيت نظام كالي لينكس لأول مرة. نظام الكالي لينكس هو توزيع من توزيعات نظام التشغيل لينكس، وهو نظام تشغيلي للحاسوب يتكون من برمجيات حرة ومفتوحة للمصدر، وتتدرج تحت رخصة GNU العمومية، وتستخدم كثيرا في اختبارات الأمن والحماية المعلوماتية واختبار الاختراق. وهي عبارة عن إعادة بناء لتوزيعة الباكتراك، حيث قام المطورون ببنائها على ديبيان بدلا من أوبنتو، وهي مدعومة وممولة من طرف Offensive Security، وقد تم صدورها في 13 مارس 2013. إذن بعضكم سيتساءل عن ما هي مميزات نظام الكالي لينكس. أولا عزيزي الكريم أو عزيزي المشاهد، يحتوي النظام على أكثر من 300 أداة لاختبار الاختراق، وتمت إزالة عدد كبير من الأدوات التي كانت تعمل على الباكتراك ولها بدائل بالكالي لينكس. ثانيا كالي لينكس هو نظام مجاني، وقد أعلنت الشركة المطورة والمصممة له بذلك أنه سيظل مجانيا إلى الأبد. ثالثا Git 3 مفتوحة المصدر، أي يمكنك إعادة بناء الحزمة بالكامل. رابعا مطابق لل FHS الذي سمح لجميع مستخدمي الكالي لينكس بتحديد موقع الملفات بسهولة، الذي يتطابق مع الفايل سيستم هيرارشي ستاندرد. أيضا يأتينا النظام أو خامسا يمكنك التعديل على الكارنل، حيث يمكنك عمل كوستم كارنل patched for injection. وسادسا فهي بيئة تطوير آمنة، وأيضا فيها حزم ومستودعات موقعة بنظام تشفير GPG، وكل حزمة كالي لينكس تكون موقعة من قبل المطور عند بنائها وتركيبها. ثامنا هذه النسخة هي متعددة اللغات، بالرغم أن معظم الكثير من أدوات اختبار الاختراق باللغة الإنجليزية، إلا أن الشركة قامت بدعمها مع بعض اللغات التي تسمح للمستخدم بالتعديل واختيار لغة غير الأصلية التي يأتي بها النظام. وتاسعا قابل للتغيير، وفيه خاصية ARMAIL أو RMHF، والتي يمكنك البحث عليها لكي تعرف بالضبط ما أعني بالARMAIL والRMHF. إذن بهذا نكون عرفنا النظام ومميزاته. الآن ننتقل إلى الأصل، حيث أننا سنشرح تثبيت النظام، وبدون إطالة نبدأ على بركة الله. إذن وقبل كل شيء نقوم بتحميل النظام من رابط الرسمي للنظام، وهو kali.org/download كما ترون. لتظهر معنا في الأسفل لائحة بعدة نسخ للكالي. سنختار ما يناسب جهازنا. بالنسبة لجهازي يتوفر على لوحة 64 بت، لهذا سأختار 64 بت. أما إذا كان حاسوبك يتوفر على لوحة بإمداد 32 بت، اختر 32 بت. لمعرفة ذلك فقط تضغط كليك يمين في أيقونة This PC، ثم تقوم بالنزول للخيار Properties، تضغط عليها لتظهر معك نافذة جديدة تبحث عن System Type. أمامها ستجد نوع المذر بورد أو لوحة الأم. شرحتها بالإنجليزي لأن أصلا إذ لم تكن تعرف الإنجليزية فلن تذهب بعيدا في هذا المجال. يمكنك البدء، لكن لا تنسى موضوع الإنجليزية، بدونها لن تصل لمراتب جيدة، خاصة مجال أو في هذا المجال الخاص بالويب. إذا أردتم أن أشارك معكم قصتي كيف تعلمت الإنجليزية عن طريق التعلم الذاتي، فيمكنكم طرح تعليقاتكم حتى يتسنى لي أن أرى كم من الناس مهتمة بالموضوع، أو يمكنك طرح سؤال في الجروب على الفيسبوك، هناك سأطرح القصة. نغلق القوس هنا ولنكمل ما بدأنا. إذا بعد أن تعرفت على نوع لوحة الأم الخاصة بجهازك، تحمل النسخة المطابقة معها.
يوجد تحميل عادي وتحميل عن طريق ترونت كما ترون. تختاروا ترونت وهو ما أنصحكم به. قبل أن تختاروا ترونت عليكم أن تثبتوا برنامج الترونت حتى تستطيعون التحميل بخاصية الترونت، والذي كما قلت أنصحكم به. ندخل إليه. كما ترون ظهرت معي رسالة على أني حملت الملف مسبقا. كما ترون هنا إن عند انتهائك من التحميل تدخل إلى البرنامج VMware، والذي يمكنك تحميله من البرنامج الرسمي وهو VMware. فقط تكتب VMware في شريط جوجل، مربع البحث الخاص بجوجل، تكتب VMware وتدخل إلى الموقع الرسمي وتحمل النسخة المطابقة للوحة الأم الخاصة بك وتثبت النظام أو الفيرتشوال ماشين، ثم تلتحق بالدرس. عند الدخول إلى VMware تختار Typical كما ترون في الصورة، ثم Next أو Continue. تختار الخيار الثاني لأننا حملناه بصيغة الآيزو. تختار مكان النسخة أو نظام الكالي ثم تضغط Next. بعد ذلك تختار نوع النظام لينكس ثم توزيع من التوزيعات. يمكنك الاختيار بين توزيعة دوبيان أو أوبنتو. أنا سأختار أوبنتو 64 بت لأن النظام الذي حملته 64 بت. إذا حملت نسخة الكالي على 32 بت تختار فقط دوبيان أو أوبنتو بدون 64 بت. بعد ذلك تضغط على نيكست. بعد ذلك تكتب اسم النظام هنا وتختار نيكست. هنا نختار مساحة القرص الصلب الذي سنعطيه للفيموار الذي بدوره سيثبت فيه النظام. هنا على حسب القرص الصلب الخاص بك. إذا كان يتوفر على مساحة كبيرة فيمكنك أن تعطيه 100 جيجا بايت. إذا كان صغير اختار فقط 20 جيجا بايت، لكني أنصحك بإعطائه مساحة على الأقل 64 جيجا بايت كما ترى هنا معي الآن. هنا تترك هذا الخيار كما هو ثم Next. هنا يظهر معك لوج ماذا اخترنا أو ما هي البيرفورمانس التي قدمنا للفيموار حتى يثبت من خلالها. بالنسبة لي سأغير في نسبة الرام. أريد أن أنوه هنا فقط يبقى هذا الاختيار اختياري بالنسبة لك، فالأمر بالأخير راجع إلى إمكانيات جهازك. سأقوم بزيادة في نسبة الرام والكارت الرسومية كما قلت، يبقى هذا الاختيار اختياري. إذن بعد الانتهاء نضغط على Finish ونختار Start. من هنا أو هنا ننتظر قليلا. كما ترون دخلنا للنظام لتثبيته. تختار Graphic Install، تنتظر قليلا ثم تختار لغة النظام، بطبيعة الحال اللغة الإنجليزية، ثم تختار البلد. أنا دائما أختار الولايات المتحدة الأمريكية. نضغط على Next ثم نختار لغة المفاتيح أو الكيبورد التي دائما تكتب بها. بالنسبة لي أختار اللغة الفرنسية ثم Next وننتظر. هنا الهوست نيم، يمكنك أن تختار أي اسم سيظهر في التيرمينال أمام الروت. هذا هو الهوست نيم الذي ستكتبه هنا. بعد ذلك تختار Next ثم تختار دومين نيم. يمكنك إضافة هنا موقعك أو يمكنك أن تتركه فارغا. بعد ذلك تختار كلمة السر للنظام ستستعملها في الروت وعند الدخول للنظام. تقوم بإعادة كلمة السر ثم تضغط على Next ثم تختار مكان الوقت أو نوع الوقت. أنا دائما أختار إستريان ثم Next. وهنا ركزوا عليكم الانتباه معي، عليكم باختيار الخيار الأول. بعد ذلك Next ثم بعد ذلك Next مرة أخرى ثم تختار الخيار الأول ثم Next. هنا تختار الخيار الأخير ثم Next، وهنا تختار Yes
ركز معي yes ثم next ثم ننتظر تثبيت النظام، حيث سيأخذ معك وقت حسب قوة جهازك. المهم بعد انتهاء تختار yes ثم next ثم next ثم تنتظر بعد ثواني. وأنت ذا تدخل هنا الروت وكلمة السر التي أدخلنا في بداية تثبيتنا للنظام وتضغط على Enter. ومبروك عليك نظام الكالي لينكس النسخة الأخيرة 2018.4. لمن يريد تكبير الشاشة فقط تدخل إلى هنا ثم تبحث عن Display هي ظهرت معنا، ثم تضغط عليها وتختار قياسات الشاشة الخاصة بشاشتك ثم تضغط على Keep Change. وها أنت ذا. إذا وصلنا إلى نهاية الحلقة، شكرا لكم على المشاهدة. أتمنى أن تكون وجدت قيمة في هذا الفيديو. إذا لم يعجبك الفيديو قل لي لماذا في التعليقات، سأكون مسرورا بنصيحتك. وتذكر أن تفعل الجرس، وإذا كان لديك أي سؤال اطرحه في التعليق أو في المجموعة في الفيسبوك سنجيبك أيضا. إذا كان لديك سؤال خاص أرسل لي رسالة في الخاص، دعنا نتكلم ونتحاور بكل حرية، سأكون مسرورا لإجابتك. دمتم في أمان الله، أراكم في الجزء القادم من الفيديو. إلى لقاء آخر.